السلام عليكم حبيباتي عزيزاتي، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم، هانيين؟ اش اخباركم؟ نتمنى يلقاكم هذا الفيديو احسن احوال ان شاء الله. اليوم غادي نديروا واحد المعسله ديال رمضان، مبروك عواشركم، يدخل عليكم ان شاء الله رمضان بالصحة والعافية. غادي نديروا البشنيخه ان شاء الله، يعني ساهله، واحد الوصفة سهلة وكتجي زوينة في الساعة كتقاد. نتمنى انها تنال الاعجاب تاعكم، ومقادير متوفرة في كل بيت تقريبا. عندي هنايا نص كيلو ديال الطحين، تقريبا 500 غرام تاع الطحين، دقيق من احسن يكون دقيق ممتاز، نوعية جيدة. عندي هنايا الزبدة 125 غرام، تقريبا نص كاس، هاد الكاس العبار ديال هاد الكاس. عندي الحليب باش نجمع العجينة 250 ملي، ويقدر يهز لي كثر على حساب الدقيق واش كيشرب ولا ما كيشربش. معلقه تاع النافع، معلقه تاع النافع وافيه، هنا معلقه صغيرة ولكن وافيه، معلقه صغيرة تاع القرفه والاخرى. وهنا كيس ديال الخميره ديال الحلويات 15 غرام، غادي ندير غير نص معلقه، يعني 8 غرام. عندي هنايا رشه تاع الملح، رشه تاع الملح. وهنايا عندي كسميته الخل، غادي ندير واحد معلقه تاع الخل. يلا البنات، كتجي قاصحة البنات العجينة وكتجي رطبه. وعاد ولا خص والدقيق ديما حطوه حدانا غنحتاجوه. صافي بحال هكا نكورها، نغطيها بالسلوفان ونمشي نورق معكم. يلا البنات، الحجم على حساب الماشينه اللي عندكم، صغيرة ولا كبيرة، ولا حساب شحال بغيتوها كبيرة ولا بغيتوها رقيقه. بشنيخه. يلا نتلاقاو. غادي نشد واحد هكا، واحد بلاستيك المنطور ديال الكونسيلر، ولا عندكم شي ميكا، المهم اللي كان قريب، المهم اللي قديتها نديرها هنايا باش نجمعوهم في الاخر، نورقوهم ونكملو. بحال هكا. نديروها طوليه باش تعطينا الطول اللي محتاجينه. بحال غادي ديروا الشباكيه ولكن هي باش نفس الخدمة. تنسالي كامل هما هادو البنات ورجع معكم. السلام عليكم البنات، انا كملت الاخر العجينة تاعي كاملة. دابا غادي نجيو لكسميتو الكوراق، ومن بعد غنديرو بشنيخه. انا درت النمرة، غادي ندير النمرة جوج ونشوف نجرب. دايرة النمرة جوج هنا، وكل واحد الماكينة على حساب كل وحده وكيفاش. انا غادي نحاول نديرهم كاملهم ونحطهم في سطح العمل. والفرينه عندي هنا باش نرش نرشهم كامل. يلا غادي نورقوا البنات. هادشي واحد يدير لكم يدور لكم وواحد شفتوها. غادي نحطوها هنا، غادي نرش عليها الفرينة. ما تخافوش منها. غنورق خدتي الثانية معاكم. عاوتاني نديرو وغادي نكمل معاكم البنات كامل هادو ونحطهم في الاخر ونكملوا الفيديو. انا رجعت البنات، هاني ورقت كاملة العجينة نتاعي. دابا غندوزوها في اللي كتخرج السباغيتي، هي اللي درنا البشنيخ. هادي الرقيقة انا عندي هنا، والنمره راني درت النمرة 3، بدلت النمرة 2 قبيلة في التوراق، دابا غندير النمرة 3. يلا راني معكم. ها الفرينة، ودابا غادي نخرجو بالشنيخه تاعنا، نديرو لها بحال هكا. يلا البنات دابا غادي نديرو بالشنيخه تاعنا. وتحاولوا تشدوها بحال هكا. كنحطوها بحال هكا، نتمنى يكون باين لكم. حاولوا نقادوهم باش ما نقصوش منهم بزاف. دوك اللي قصار غادي نحيدوهم نعاودو نعجنوهم. صافي البنات كنديروا لها بحال هكا، نتمنى يكون يبان لكم. وغنبقاو نقرصو بحال هكا، شوفوا الحجم اللي بغينا حنا، ونديروا لها بحال هكا بحال هكا. والزوائد ديما نحيدوهم بحال هكا البنات. نتمنى يكون يبان لكم. هذه حتى هي بحال هكا، شفتوها. صافي كنبقاو نحطو في الاخر في الطاوه نتاعنا تنساليو. هذه بحال هذه زائدة نحيدوها، هذه نقصوا لها، نحيدوا لها هنا، كنزيروها هنا بحال هكا. شفتوها البنات بحال هكا هكا. غادي نحطوهم في الزيت. غنزيد معكم هذه بحال هكا، شفتوهم. كاع اللي قصار حيدتهم، بقاو غير اللي عندهم نفس الحجم. هذه خرجت صغيرة حيت تقطيعه صغيرة، شفتوها بحال هكا. صافي يعني هادو غادي نعاودو نعجنوهم ان شاء الله. صافي غادي نكمل البنات ونرجع معكم. السلام عليكم حبيباتي عزيزتي. يعني كملت البشنيخه تاعي، ها هو خرج ليا بلاطو وشي حبيبات تقريبا. دابا نسخن الزيت، كيسخن مزيان ونقصلو شوية، نديرو نار متوسطه ونبداو نقليو ان شاء الله. ومن نقليوها تحمر نديروها في وسط العسل، نعسلوها ونديروها تقطر. السلام البنات، ها هو سخن ليا الزيت. دابا غادي نرمي وحده بوحده. السلام. ها هو سخن البنات الزيت مزيان. دابا غادي نرميو اللي باقي. والحجم كيبقى اختياري، تكبروها ولا تصغروها ولا ديروها moyenne بحال درت انا. ان شاء الله حنا نكملوا الفيديو. السلام البنات، انا رجعت لكم. ها هو خدت اللون اللي بغيت انا، واللون كيبقى ديروه صفار ولا ديروه محمر، كل واحد واش كيبغيه. نسقطروها من الزيت وكنديروها باش تطيب. نجي واحد الاخر هنا ديال العسل، ولا تحاولوا تقليوها غير بلاتي باش ما تترش فيها غير خيوطه. ها هو العسل عندي واجد. درت العسل تاع الماء هاد المرة، ما درتش ديال كوكاكولا. غادي ننزلو لكم شي نهار في القناة ان شاء الله، بحال تقريبا. ها هو جاني زوين. ها العسل بارد وهي سخونة، الا كانت هي المهم هو كاين اللي كيسخن العسل، انا ما كنسخنوش الصراحة. صافي هكا كنخليوها تعسل وكنحيدوها ونديروها تقطر عاوتاني نكملو داكشي اللي باقي. السلام عليكم حبيباتي عزيزاتي، انا رجعت لكم. هي البشناخه ديالي كملتها كاملها، هي خرجت لي تقريبا نص كيلو، خرج لي شي كيلو شي حاجة، خرج كمية كثيرة ما شاء الله. هو كي جات تفنه، نتمنى انكم تجربوها بهذه المقادير وتنال الاعجاب تاعكم. وتزيين كيبقى اختيار، تقدروا ديروا فيها هذا اللوز effilé، اللوز مهرمش، الجلجلان في الجناب اللي بغيتو، ولا تخليوها هكاك عادية حتى هي كتجي زوينة. ما تنسوناش البنات والتعليق زوينين كيف ديما، و like والاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم جديد تاعي. دمتم متالقين ان شاء الله ورمضان كريم. جات هشيشه، جات بنينه. والتنسيم تقدروا تزيدوا فيها ماء الزهر، تزيدوا فيها الزعفران شعره ولا الزعفران ديال الملون، يعني داكشي اختياري. غادي ندير معكم شي وحيده جات يا سلام يا سلام. هاي شفتوا كي جات البنات، هاي جات مرقه وهشيشه. يلا بالصحة والراحة، ولا فيديو قادم بحول الله.